صباح الخير، واش راكم؟ واش راهي صحتكم؟ ان شاء الله تكونوا ça va وبخير والحمد لله. يا الزينات، يا الغاليات، يا الحلوات، نعجبكم كي نعطيكم عقليه. Merci beaucoup على les messages تاعكم، ولا غير c'est avec plaisir. زعما décidé قلت كل يوم هكا ندير شي sujet باش نهضر لكم عليها. Apparemment نخير غير السوجيات الهايلين. شوفوا، كاينه une abonnée لو البارح كي كنت نهضر لكم على الثقة في النفس، بعثت لي le titre تاع واحد le livre، قالت لي يا بشرى بدل لي حياتي، un très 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 beau livre. قالت لك كي تقراه يعطيك ثقة في النفس، يعطيك كيفاش يقولوا، قالت لي vraiment انا ملي قريتو تبدلت حياتي، ومن بعد ندير لكم les captures عليه. هذا le livre قالت لك تلقاوه partout في les librairies et tout. ماذا بينا كامل نقراو هذا le livre، الا يقدر يبدل فينا حاجة ماذا بينا. Après c'est vrai que المعدن تاعنا، راسنا هو اللي لازم يبدل لنا، mais ماشي عيب انه نحاولوا نصلحوا من نفسنا، ماشي عيب انه نلجؤوا لعباد قراب لينا، ماشي عيب انه des fois نحس روحنا mal ونلجؤوا للناس même ما نعرفوهمش، ماشي عيب انه الانسان يهضر واش كاين في قلبه، ماشي عيب انه الانسان يضعف. Parce que on a tendance des fois كي نقولوا هذاك انسان قوي الشخصية عن بالنا jamais يضعف. Donc كاع يجونا des moments de faiblesse، كاع يجونا des moments وين نبكو بلاس. انا وكان تشوفوني انا شاهد بنتي des fois تموت بالضحك عليا. Des fois كاين عفايس vrai جايحين انا نبكي عليهم، نبكي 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 نبكي. Donc y a toujours un côté فينا اللي يقعد toujours sensible. C'est le charme تاع l'être humain، c'est le charme تاع la force تاع البنادم الانسان القوي جدا. C'est وشنو هو؟ C'est ces moments de faiblesse qui font de lui très fort. Donc le charme تاع l'être humain، c'est que là où il faut، وين لازم يكون قوي يكون قوي، ولا وين يكون ضعيف يا لو كان حاجة de rien du tout تقيسو وتوشيه. Donc il faut vous assumer برك. Bonsoir les شابات، bonsoir les الزينات، j'espère que vous allez bien. انا ça va الحمد لله. كيما قلت لكم c'est كل يوم نوع عليكم نهضر لكم على حاجه. البارح هضرنا على الثقة بالنفس. Bon، هاد ال sujet بالذات يخص الشابات ويخص الشابين، donc هذا ال sujet يهضروا عليه نساء ورجال. والبارح هضرنا على الشغل تاع الدار. Je sais que هاد ال sujet ينفعكم بزاف بزاف بزاف، parce que كامل بعثوا لي remerciements وقلتوا لي يعطيك الصحة والصح فطنتينا العفايس ما كناش فاطنين لهم. Donc c'est avec plaisir، سقسوني وانا نقول لكم. مازلنا نتعلموا من بعضنا. Des fois وحده تجيك صغيرة كامل تعلمك حاجه، tout ça dans le but وين حنا نسيو نطوروا من نفسنا ونسيو نخفوا على روحنا الضغط، que ce soit تاع الخدمة ولا تاع الدار ولا ولا ولا. واليوم جيت نهضر لكم على حاجة تخصنا beaucoup plus حنا نسا، الا وهي واحد l'appareil اللي ينحي les poils. Donc la dernière fois هضرت لكم على واحد l'appareil les lumières pulsées واسمو كنزي، وكامل بعثتوا لي وكنت بعثت لكم وقلت لكم سبق déjà وهضرت لكم على la marque كنزي اللي جابت بزاف les produits ومازالها تخدم في les produits وراح تزيد تخدم beaucoup de produits qui nous concernent surtout حتى حنا النساء. Donc اليوم حبيت نهضر لكم على الكريستال هير ريموفر، هذا اللي هايل بزاف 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 باش تخلصوا من الشعر الزايد، وسهل الاستعمال وما يقلقكمش وما يوجعكمش وما يجرحكمش. Donc هذا ال produit بالذات راح نوري لكم كامل كيفاش داير، راح نوري لكم surtout كيفاش تتاكدوا باللي هذا ال produit هو de la marque كنزي الاصلي، parce que فيه واحد ال numéro تسلسلي، فيه واحد الرقم تسلسلي، numéro de série. Alors voilà، شوفوا، تدخلوا لهذا le site اللي راح دوك نحطه لكم هنايا، ومن بعد تديروا الرقم التسلسلي تاع اللي مكتوب في la boîte تاع المنتوج تاعكم كنزي. دوك نوري لكم وين جاي، جاي الفوق، هاوليك serial number، اكتبوه، طابيوه هنايا كيما راني نطابي انايا، ومن بعد هذيك عبزوا فوق هذيك، اضغطوا هنا للتحقق، ومن بعد يخرجوا لكم اللي السعر تاعو كان 6400 دينار جزائري. اليوم pendant 24 heures راهو راح يكون 4900 دينار جزائري. تقدروا تلقاوه تاني في المحلات، بصح لازم demander la marque تاعو. تسمى كي تروحوا عند كاش محل قولوا له حبينا كريستال هير ريموفر تاع la marque كنزي، وعلى بالكم راني وريت لكم كيفاش تتاكدوا باللي هو الاصلي. D'accord، هيا à tout à l'heure.